السلام عليكم الخوت. الفيديو راه غيكون اخر فيديو، حيت والله توصلت للعظم، اقسم بالله الخوت توصلت للعظم. عينا نصبروا وعينا نهضروا على هاد الارض هادي وما طلبنا والو من هاد الدولة ومن هاد الوطن اللي تلقينا راسنا تولدنا فيه، ما طلبنا حتى شي حاجة. طحنا في متاهات، دخلنا لهاد العالم د اللايفات، طلبنا والو، باغي لا نادي ولا وطن لا حتى حاجة. شوف عباد الله عايشه واكلنا رزقنا، عايشه في الطحا كيداواو على برا والروينه. انا والديا مشاو لي بجوج، مشات لي بال cancer ما لقيناش باش نداويوها، تباع با في 6 شهور. انا بقيت تنعاني. شنو الذنب ديالنا؟ طالبنا غير بعمل، ما طالبنا والو. هاد الناس واش ما بقاش يخافوا الله؟ طالبنا منهم والو. تشوفوا الناس تموت ب les cancers، تشوفوا عباد الله تتموت والديهم، كاين اللي ولدو معاق، كاين اللي اي واحد وحالته حالة الله في هاد الارض في هاد الوطن. علاش حنا ماشي ولادكم؟ علاش حنا ماشي شباب؟ عييت ما نصبر ونفاجي ونضحك، لكن وصلت لي العظم. انا ب 2015 من ماتوا لي والديا 5 سنين ما كليت الماكلة الدار، ما تيدق عليا حد، كيعيش كي ليبيل، عايش كي الحمق. قريت وعيت دخلت لا والو، بقيت محضي من طرف الجميع لا يدير شي كارثة ولا شي حاجة ولا ما دخلت. انا اول مرة درت الفيديو درت غير طالبت انا غير بحقي كشاب، انا بغيت نكون اسره، انا بغيت نتنقد من هذا المجتمع، ما طالبت حتى شي حاجة من الدولة هادي. تنشوفوا دابا الشباب تيضيع بالبليه، ربي راه شاعر، حسبنا الله ونعم الوكيل. طلبنا والو من الناس، ما بغيتوناش بعدهم الناس صاحبي، طلقونا نمشيو بحالنا صاحبي، وما بقيناش نلقاو ما تناكلو، تنعياو صاحبي، نديباني ونطلعو لل marché نمشيو لهنا. شنو نوضو نبيعو الحشيش والشراب ونتسماو حتى حنا ولاد الحرام وموسخين باننا ضيعنا هاد المجتمع؟ واش نوضو نسرقو ونديرو واحد اخر تليفوني ولا واحد اخر دار فيها تماره وتجي ديها له؟ شنو نديرو؟ شنو حنا قرينا الدبلومات، ها الدبلوم، ها الباك، ها الباك، ها شتينا هاد الباك، شنو هاد الباك، ها هو شنو درنا بهاد الشي هذا كامل؟ شنو درنا؟ شنو استفدنا من هاد الدولة؟ شنو استفدنا من هاد الوطن؟ ما استفدنا حتى شي حاجة منكم، ما استفدنا حتى شي حاجة والو، ما استفدنا والو. في كنا صغار كنتو تتعلمونا حب الاوطان وغنكبروا وغتوظفونا ونعيشوا حياة. كبرنا مشاو لنا والدينا في السبيطيرات، حنا تعذبنا لا خدمة لا عمل، ولينا تتكرفسوا. الحاجة الوحيدة اللي تنقول حسبي الله ونعم الوكيل، انا غدا معكم في اي حاجة بغيتو، يا قتلوني يا عدموني، عييت اصاحبي والله تعييت.